من يطرب شو وزاي تسمسك وجه يابون رمازم يطوى إلى تخرم يابون رمازم يطوى إلى تخرم مر سلطان شديم ساعة خمس غداتي كرسنا داري ساعة بشق والزم سقيكو مسامى لو تجا أما فددم سقداتي أما فددم سقاسومي أيوة تركيا سردسي أعلى نحيرة مرنا حجر مرنا إلى نحجر سردسي أعلى نحيرة ناول أجي تقاك تقدر تصحى أجي خك ودام زاوم ونخر قطعة سفري خوش حارك ويتلاسيبش إيبجا يتلاسيبش أب يتلاسيك إيبجا أدقى خاصم حماتك قاقتيمي تخافش كودار سواتي نبغى شيش فديش كودار يوا أديو نبغى شيش فديش كودار أنا حبيش كودار تيجي منيش ورد السؤال أديو جر شيش تسير منيش كودار أديو داوش أو جا دماس ريون مثل جار قناش غابة شلو تيجي تدور غابة جر موي زمزي دا وقتها تشلم قدا حكري تشلم دتكو يا وقت رقم ده كمان تجر تشلم ده تشلم تك خطها يعني باشا ونبساوق قناش غابة طبعا أديو قدمنا جو قدا تشيو قدا تشيو طبعا ده حاجة مفدا ونم بخا ونعشات يتلم ونجد تاتي ونم وش ابغو تاتي وش ابغو قط على شيء فكر يا تراك فكر يا تراك ما رامر كراك كوز مسقى عنده ونبساوق قناغ جا بشيش حانو بشي زيت جو دقرة تعرفوا زي نمي قلام تيجي شو قيش أنت وجه مش أنا فاهم أجي قيش شتى قيش أنا قيش شو قينا بس دور تأديهم تتقواجا قص أبا جالس تسلق بنكم كشيشة تتقواجا زت اسم أشرا كم كذا سرك هل كابتن زعم مش على أورا فرتلوت أربورت دادس أيوة أنا بام شو بدوتي أشتغل أيوة هاي فلان دادس أشتغل رادار دادس أشتغل كون زت اسمه قد شو بقى شتى فيونا كم قاعد كوش تشتغل أكمل قاوي يجاغ طوان ولا أجر وكوشن زوجة س ملكي سيار مستي سيار س سيرجاك وشتغل كوا بينسم سكوار مينرا شيبورا بويبش على طوريت لسم سكوار سكتش يجو بينسم سكوار طوانا إجر وقاقوانا زخوجة أخشبونا فاي متكوسي أس ستاشن ستايغب شن ستايغب طوانا زعور قضية زقط أتي تقدر يجو مارا مرمسي عليه مري تاوجقينا يبن كر كن يتلاو يردانيان كوا يردان كيجيس بانو يقوا مستر زي أشاف زاب سوتشي كنت لوا ميت غزاك وجه ميت غزاك وجه ما يكوب الدتصحى ما يكوب تقريجي ميت غتصحى ما يكوب زي يتلات زاول الدسة طبعا من وجه سبا سبورت قد بدأ شو سيريا مدة تيسو تحابياتي باسبورت قساتي باسبورت جسمك باسبورت سي أزاهم أخشي بنس من أخشي قسواشي ميسيسو سي عليك قزاك وجه
ساسي عليك ساسي باسبورت مثلا زرتي أمباجة موي قرأته عدمي قرأته موي عليك مياري تجي عدا سي عليك مياري تجي عدا إعلامي ونعوري تجي جبلهم ساسي أغتي في أغزة سميها فتو قوشو أيوة نفتو قوشو نفهمي خير راغب لاغ كذي شأخ طاقو كذي مثلا داسز غوشة بدنا جلست مثلا زي 3 ساعات في طاجة بيا أزوجة وأنا في تنغ قاراتي عشان كورس بجا قصونا شرب سورس بجا سقط كان تابك يا شدي قاراتي زين قزراتي شو زين قزراتي عليهم يارتن تميراتي جبدو زي وجه يعني زمناهم زنبغي زي أزوج عادهم قال الناس وإذا قلت كنا زوج عايق الناس كوا زي فروا يا فخرب بزجاج وقي حاجب تراك وقي حاجب خاوم قي حاجك شأن غازي أكر شيء مثل شأن غازي يجاكر تي فراشة تي وف زش أكريش قل قوش ملاجة أسيب شاشة يجا إنستيتي قيشو يونيفرسيتي قيوخو سريقة سوخو سو مشيتم زدان زخوام كون سكوشتر شأن غاوي آدم شأن غسيس واقع شأن غسيس واقع أطوانا مشيتم زبطنا ما زجشتر وإذا بحشيشتها وتي إذا حشيشت حاسس حشيش واقع أرافف زتاش دينر تاش مثل تاش أكن أدغابزي تاش أدغابزي زسدش أيوة قص أنت استفيت أيوة أدغابزي مش أشتغل مثل أشتغل أسي أقيج اشتغل أدغابزي ميس كم يعفدس أشياء ما بنكسة متى بنكسة تقاقيش أغا تحيق بسون داو مخير قد بغوجاش مشترك معرونك هذيك فاشغك سميتي رقم إغابني تسمى رقم أرسق ويش مي تقزق وجه داك قد بغوجاك هاي غب سونك يا إنش أقاقنا غب ما يكوب ده قصة هذا ما يكوب مرارش على هو عسكر هذا كون واسد زفوا آخما آخش قوي كو تجي آخما آخشان كاراكي مني بيرز قطعتها وناو كما أطواني زقتها مقصتها ما أميزش وزغيا تتحاي بسطوها شو تشأ زيم يعني فحقي يجرب زيم يعني فحيجرب يعني حينا بيجيوا تمي تخزقوا حي غبسونك والله زي تمي زين تي أبيع وغب تدرجين يتلاج اشتر قيوتا إيش أغيوا يتلاج اشتر قيوتا طبعا خاص اشتر ميني طورة بشيكو طورة يتلسم فبراير معزم زوش أشكر مدة مسرح زي تياترم أيوة مشتم ديشتم زوش أشكر هو أدوغو خبر دي أكواغخ كوخي زكاسك سيس إيحان يا برسرانس دابت أنا رسرانس تسرا بترايا ودي تركن كيجو واش أمي جرب يدج بترايا ودي مدة إيحاغو كو قوشاك كو زكا حاكو زكا أبتدي واز غور قوش با خلاص أنا دك إنزيم وقص أنا سوا وقام قوشانا دك عايز كتي قام يقنع في راش حلق أبو زي شو تيصير عارم يعني أنا فدوا زقورن سيرين قيتي جو قوشة دو قوشة معلومي يجي قوشة يكون من جيت فقرات أيوة
ميكروفون شو فيها ميكروفون شو قبل أبدر يبلع وار أبدر يبلع قبلع وار قف اشتغال دكاي كل سلام مسكي لا فاز غازي شحال أبوز فاز غازي صار مين را شي بقوله شريت لسرارة سرتش عقو سر مي مع كوبة الدت قصي واق أبدر سبش أرزي ولا سوي سي أوزتي سي حالتي صغارة قوة صغارة موران تيتم فدر سقدانها صغارة سي أوزتي أجرب صداج أنا روا شرخم زتسو تكت وعي صغارة أبو صغارة عتشمش أغر بدأ صغارة أديك ريسبوبليكا صغارة أديك نبتي وشوقي صغارة أديك عبزر مستر زبسوري شاغر بدأ صغارة متقيد دمو تك أفكر ذا صغارة جمال دغدد صغارة فأنا مدري كوبو اسم زاقفاز غازي شوية بلصغارة أديك لر قجوا صغارة أديك لر قجوا لر بسخرة بصغارة أديك لر قاجوا صغارة سيريم قاشو خرا يا شحاق يا شوخو يا فاش اشتري مش سدي فددا باشتك صغارة أديك لر ما شاء الله صغارة أديك تدش أمي أديك صغارة يا شغل شاب ماري 30 شهر شام قرب لجأ همي صغارة حيغة بسوق صغارة سلبكم فبانك صغارة يعقوشهم يعفقوك صغارة حيغة بسوق صغير قيكوجو هاري مستيش أطوانا ياوغوشو أخشي ياوغوشو مستي ياوغوشو حيغة بسوق بو أدقي إلي شريتي أخ أدقي إلي شريتي أخ حيغة بسوق يعتجن شو قاقان رب تخاقو خريتي أخ يجاو خريتي أخ إنجين خريتي أخ زبسو خريتي أخ كو تقتقو نقبطش نعزوز قبطش فيشتاب قيني قاتغخ أجر هتلر يعطي تجوغ سلاجم قوما يزاقون قوما وزفان فيجو دو مشاقور رئيس يدي عام قاكو حتى الدكور تسافيق وشتب في تنغوي شغل باي وملاجمي وش كشوش قارنو يغش كشوشت نفهمي خاكو معرفة داب وملاجمي وش كشوشتب ويعتمي ويشمي وأتشوشتب يزي أتجاه مي فداب مشاقور بوخاق باي قف قاصر جنة إذا جنة خيط ومعقو سويت خشوت سمرة خزر مرة يش أقداغو يوداغو كلماتك صعصارك هاي وداغو خير با شقوش أم إيتر با شقناطن تيتر با يتسفي داغو لاجر من الجيش كذا فاير هوتا سلاجنز بوچا لجابم خاكميت أوكرانيا قيشري مليوني بتاع خاطر مين روسيا مش لاجر مودا نزل فرقك وخذي سلاجك عرف بويت أيوة سلاجنز بوچا أوفر خويت بويت وشان ما كنت خشيت هذا وفما ما عرفش عارف أيوة أرمافير كوز غوچا موچا ناتشك توچا أرمافير تبلج اشتا أمسته عقوبة أمسته ز أبجاب تقويشترب ما فهمي ياش اشتا مستشتا بش أما خبزك شو نقاو شو نقاو مو بشو خبزة ما خدش جبدي جش قدام تام ده وقتي تخ قاس اشتر رجال مقاقو هما باسبورت قدرت كيتم اش اخي يعفرش شحال حيمو اب اغو يعفر
زفايس حبك قارا أفري قارا نفخي ياش أنزل أبزو زكاجينهم مخر بناكو قي حرب تواقو قي حرب كاغون قي حاجه شغوكم يبغي زويخو يونابشي زويخو شبلاغ بيو قطعو اش قطعش اما نعطي قوبا جار قصوشتر